اهلا وسهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من بودكاست ملا لعب. حلقتنا اليوم باش تكون مختلفة شوية، باش نحكيو على رياضة قاعدة تنتشر برشا في العالم وخصوصا في تونس. شنية فوائدها وقداش من مرة نجمو نعملوها في الجمعة؟ هذا كل باش نكتشفوه مع ضيفنا عاطف يحيوي. مرحبا. عايشك حما. شنو احوالك، لاباس؟ الحمد لله لاباس. Ça me fait extrêmement plaisir de te retrouver déjà et de partager ma passion avec tout le monde. شنو تقول عاطف العباد اللي ما يعرفوكش؟ عاطف يحيوي، coach sportif، أستاذ تربية بدنية، حامل شهادة ماجستير في الإعداد الرياضي، master en préparation physique. Et depuis le premier jour que j'ai fini معناها كملت les études نتاعي، دخلت في ال domaine نتاع ال coaching، واليوم je me suis spécialisé في ال préparation physique et le coaching personnalisé. عطوف، انا ريتك ال période الاخرى تخصصت شوية في رياضة البيلات. علاش اخترت البيلات بالذات؟ علاش اخترت البيلات؟ Pour une simple raison اللي وقت اللي انا جربته، je suis un homme de terrain ونمارس في الرياضة معناها كل يوم. وقت اللي جربت البيلات فهمت اللي فما هو معناها حاجات très intéressantes côté physique اللي يعطيهم، وفما de bons résultats اللي الناس الكل تنجم تمارسها. Donc قلت علاش ليه الرياضة هذه تدخل في ال quotidien تاع الناس الكل. انت عملت البيلات ومن بعد ما جربت برشا حاجات قبلها. انا عملت كل شيء، وانا راني نحب كل شيء في sport، معناها tout ce qui est sport، activité physique، motricité، حركات رياضيه، انا راني نحبها ومعاها، معناها ما عنديش حتى préférence في sport. اليوم تنجم تمشي، غدوه تنجم تجري، بعد غدوه تنجم تعمل ال musculation، بعد غدوه تنجم تعمل des activités extrêmes. Donc l'être humain، il est fait pour bouger. Et spécialement le pilate، على خاطر هو الناس الكل تنجم تمارسو. نبداو ب les athlètes de haut niveau، العباد sportifs معناها اللي يمارسوا في الرياضة compétitive نتاع معناها de haut niveau، فهمت؟ والا ال monsieur، madame، tout le monde اللي هما كانوا في ال sédentarité ويحبوا يخرجوا معناها ماك ال sédentarité هذيك، عباد ما يهوش تتحرك ويمشيو لل sport. علاش؟ À la base، أنا je suis de formation un préparateur physique. Donc la préparation physique، elle est faite pour les athlètes de haut niveau. Donc عندك la planification تاع un athlète اللي عنده compétition، فهمت؟ اللي نجم يكون فيها هو champion du monde ولا champion d'Afrique ولا national. Donc le rôle نتاع ال préparateur physique انه يوصل l'athlète هذاك الاحسن performance ينجم يوصل لها en toute sécurité. Donc le pilate، il fait partie من sécurité نتاع l'athlète هذاك. La sécurité، c'est la récupération، الاستشفاء معناها بالعربي. La sécurité، c'est l'athlète quand il a معناها un corps solide، souple et fort à la fois. La sécurité، quand tu protèges les articulations تاع l'athlète نتاعك. Donc le pilate، il sollicite des muscles qu'on ne peut pas les solliciter en temps normal. Donc le pilate، il y a le pilate machine، réformer، donc guidé, il y a aussi le pilate au sol. تو نحن باش نمشيو اكثر البيلات اللي هو معروف به اليوم اللي هو ال pilates réformer. قداش عندك من اللي بديت في البيلات؟ عندي عام. اول مرة جربت فيه ال pilates machine، بديت نسمع برشا برشا عليه، معناها العباد tendance، قلت نمشي نجربه. وقت اللي جربته لقيت des sensations، حسيت معناها physique، معناها des sensations physiques qu'on peut pas les trouver en temps normal. Donc عنده برشا bienfaits. من وقتها وانا surtout راني ما نعملش حتى شيء في sport الا ما نبدا نعرف 1000% اللي حاجة ذيك راهي c'est un plus للجسد ولل corps humain en général. Donc depuis معناها l'essai هذاك اللي عملته، انا دخلت البيلات. في ال quotidien تاع les adhérents والعباد اللي جيت تترينا معاك. هو اللي نعرفه، انت عندك عام تو من بديت فيه، اما اللي نعرف البيلات عنده تاريخ قديم برشا. علاش كان ال période هذيا؟ علاش العامين هذوما ولا tendance في تونس؟ باهي، نحن نرجعوا للتاريخ نتاع البيلات. البيلات il a été créé par un physiothérapeute، kiné معناها نتاع اللي اسمه جوزيف بيلات. donc الاسم نتاع البيلات inspiré من اللقب نتاع العبد هذا. هو à la base c'est un kiné de formation، وكيف كان صغير كان عنده برشا مشاكل motrices، حركيه، وكان عنده des problèmes de santé، مشاكل في نتاع مشاكل معناها في ال motricité الحركية ومشاكل في صحيه. Voilà. En même temps, ce monsieur, il était très intelligent, un génie في العمر هذاك، خاطر malgré القلق و les problèmes de santé qu'il avait, il a choisi، اختار باش يمشي لل sport باش يحسن مكا l'handicap اللي عنده. Donc pendant la Première Guerre mondiale كانوا فما beaucoup de blessés، برشا عباد جرحى، معناها جرحى الحرب، وهو كان موجود في ال département تاع ال rééducation للعباد هذوما. Et puisque العبد هذا il est معناها de nature un génie ويؤمن برشا بالحركة وبال sport اللي هو c'est une thérapie، الدواء اللي باش يخلي الانسان معناها اللي عنده problème de santé quel que soit، معناها في مضروب، عامل عمليه، والا عنده un handicap، donc à travers الحركة هو باش يحاول يعملوا ال rééducation هذيك. Il a créé un type de mouvement qui se base sur la résistance والا les ressorts. العباد اللي راقدين ممدودين، جرحى نتاع الحرب في الفرش، عمل لهم des ressorts. Les ressorts هذوكم يخليوهم يخدموا avec une intensité légère وهما راقدين في الفرش هذاك. و bien sûr عنده برشا حاجات، beaucoup d'autres méthodes à part معناها le physique، فما le mental اللي هو inspiré معناها من ال pratique اللي عملوا. Automatiquement كان عبد مضروب ولا عنده blessure ولا post-opératoire، فما la dépression، فما l'anxiété، ويلزم الانسان يكون عنده un mental قوي، fort، باش ينجم il dépasse، معناها déjà باش يدخل في المرحلة نتاع ال rééducation، نتاع الاستشفاء، نتاع اللي هو لازم يقبل الحكاية هذيك باش يقبل العلاج، فهمت؟ هو استعمل معناها l'expérience نتاعو في اليوغا، اللي جاي من اليوغا ومن ال médecine معناها الاخرى، باش يحاول il oriente الناس هذوكم à travers معناها le mouvement et ال mental fort باش ينجموا هما ils acceptent المرحلة نتاع العلاج هذيك باش ينجموا يلقاو résultat. كيما هو زاد كان عنده handicap وكان عنده des problèmes نتاع santé وما وقفش غاديكا، حاول يصلح اللي لقى résultat. اليوم انت حكيت لنا على ال historique نتاع البيلات وحكيت لنا شوية على اليوغا، بينما العباد ما تعرفش شنو هو الفرق ما بين يوغا، une séance yoga و séance pilates. Déjà pour commencer، اليوغا عنده برشا فروع والبيلات زاد عنده برشا فروع. كي نقولوا بيلات، نقولوا pilates machine اللي هو اليوم راهو tendance، اكثر حاجة هو ال pilates réformeur machine، وفما pilates au sol، mat pilates، معناها بيلات اللي يستعملوه من غير juste tapis والعباد معناها تستعملوا بالنسبة لليوغا زاد فيه برشا فروع. La base نتاع اليوغا c'est plutôt spirituel. Donc في اليوغا عندك un objectif spirituel, la concentration, la méditation, le détachement, l'anti-violence، هذوما الحاجات الكل. Donc باش توصل لهم à travers الحركة و les mouvements تاع اليوغا. البيلات معناها نرجعوا لل source نتاعها. ال source نتاعها هو قلنا physiothérapeute d'origine. البيلات اكثر فيها spiritualité، فيها respiration، فيها spiritualité، اما ترجع اكثر لك ال physiothérapeute اللي هو استعمل الحركات هذوكم باش العباد تلقى احسن posture وتلقى، فهمت، résultat في بدنها، amélioration physique اكثر منها spirituelle. Est-ce que débutant ينجم اول séance يعملها في حياته pilates على machine، يعني réformer؟ فما كل حاجة عندها une règle، عندها قانون، فهمت؟ ال pilates réformer فما une séance تتسمى d'initiation. Séance, la première séance, c'est une séance d'initiation. Donc, le débutant تاعنا, c'est pas un débutant, le débutant, c'est le niveau plus élevé في ال pilates هو que l'initiation. Initiation, tu peux être عبد sportif برشا، اما ما تنجمش تتعدى كان بال séance هذيك d'initiation. علاش؟ على خاطر l'initiation déjà باش تكون انت باش تتعرف على l'engin نتاعك، على ال machine نتاعك، كيفاش تمشي، كيفاش تخدم، كيفاش تحط les ressorts. Après, niveau intensité, si on veut، كي نحبوا نقارنوا ال pilates réformer machine avec le pilates au sol, scientifiquement parlant، علميا نحكيو، ديما كي تبدا عندك une machine guidée, que ce soit في ال musculation، que ce soit في اي حاجه، ديما cette machine اللي هي elle va te permettre باش تعمل حاجات اللي en temps normal au sol ما تنجمش تعملهم. Pour vous expliquer علاش la machine réformer, il est très intéressant pour moi personnellement، خاطر هو كيفاش يخدم؟ C'est un chariot اللي فيه des ressorts. Donc le ressort كي انت تجبدو ولا l'élastique، شنو هو ال réaction؟ Donc il y a une résistance à travers le mouvement اللي انت باش تعملو. Donc quand tu vas pousser، هو باش يبعد. ال réaction هو automatiquement اللي باش يعملها باش يرجع avec une forte vitesse. فك ال retour هذاك tu seras obligé de freiner باش تتحكم في الحركه، ما تخليش ال machine ترجع بالقوي، sinon كي تسيبها باش تسمع معناها بوف، فهمت؟ السرعة هذيك لازمك انت تتحكم فيها. وهذاك علاش انا وقت اللي j'ai pratiqué pour la première fois، كيف جربت ال pilates machine اول مره، خممت في les athlètes de haut niveau، خاطر ce qu'il manque في les athlètes، حاجة من الحاجات في les athlètes هذوكم، ils pratiquent beaucoup de sport، صباح وليل وعشية وقايله، فما 3 fois par jour يترينيو، يعملوا برشا حركات، اما ال mouvement هذا لازم يطلب beaucoup de concentration، عبد يبدا واعي بيه باش يعمل ال freinage هذاك الكل. Donc هو علاش يعطيك des sensations اللي ما نجموش نلقاوهم، des résultats en temps normal. Ça demande beaucoup de كيفاش نقول لك، de maîtrise et de conscience. Donc عاطف، قداش من مرة في الجمعة واحد نجم يعمل بيلات؟ قداش من مره، c'est une question très vague. نجم تعمل، ما عندكش مشكل، فماش حاجة تمنعك باش تعمل tous les jours pilates. Mais اللي انا ننصح بيه، sport en général هو c'est une adaptation, il faut avoir une diversification في l'entraînement. لازمك تنوع les entraînements تاعك. العبد اللي يشد في sport واحد ويقول لك هو le meilleur sport ولا اللي هو، OK, le meilleur pour toi, parce que انت peut-être تنجم معناها انت عندك معناها niveau باهي في ال discipline هذيك، mais ça n'empêche اللي انت tu dois diversifier l'entraînement نتاعك pour avoir le corps complet. البدن فيه عبد يجري، فيه عبد يهز charge, force، فيه ال vivacité, le changement de direction rapide، وفيه encore, surtout à travers le pilates، اللي هو فيه عبد اللي يحب بدنه يكون en bonne santé et fort الاطول معناها زمن ينجم يكون فيه. Donc ce que je conseille انا. Les athlètes نتاعي، العباد que je prends en charge, surtout je suis انا مدرب شخصي dans le coaching personnalisé et la planification d'entraînement personnalisée، اللي العباد يعملوا généralement deux séances de pilates par semaine, c'est l'idéal، ويعمل cardio, musculation, étirement, course à pied, de la marche, des activités نتاع بحر، surfing, volley، معناها tout ce qui est activité sportive et physique. كي تبدا عندك الفرصة باش تعمل الحاجة هذيك، اعملها، n'hésite pas. تو من بعد عام اللي انت تعمل في بيلات، شنو اللي بدلت فيك؟ Sur le plan professionnel، انا زادتني une expérience، et pour les adhérents، شفت اللي هما ولاو البيلات خليهم يشدوا اكثر صحيح. معناتها فما عباد يقول لك البيلات تاع بنات. يقولوا ايه، هو علاش يقولوا؟ ايش نقول نحن؟ نسال علاش يقولوا العباد. Donc فما قال لك فما علاش يقول، يقولوا خاطر وقت اللي هو يدخل ال cadre، les couleurs نتاع les studios de pilates، le volume تاع العباد اكثر بنات، l'atmosphère générale هي نتاع كي تدخل انت كراجل تحس روحك mal à l'aise، فهمت؟ يمشي في بالك اللي هو cours نساء. ما وقت تجرب pratique discipline هذه، tu pratiques discipline هذه en tant que professionnel، تفهم اللي هي راهي معناها c'est homme et femme كيف كيف معناها. عاطف، شنو تقول للعباد اللي عمرهم ما جربوا بيلات؟ نقول لهم c'est l'occasion ou jamais pour commencer le sport. ولا كان عبد يحب une bonne reprise نتاع sport, vous pouvez commencer tout de suite et je vous invite les studios نتاعنا اللي نخدموا فيه في النصر، The Squad Point Tunisie، تلقاو le lien ولا غاديكا. Venez essayer une séance et vous allez adorer. عاطف، شرفتنا. عايشك. Merci beaucoup على الصراحة وعلى المعلومات القيمه. ماذا بيا ديما هكا نكون بحذاكم موجود. ان شاء الله تنعاودوها مرة اخرى. De خاطر مازال le monde sportif معناها c'est une science ما توفيش، فيها برشا حاجات qu'on peut معناها partager مع الناس الكل. ان شاء الله تكونوا استنفعتوا الناس الكل، وان شاء الله هنا وصلت اللي الناس تحب تسمعوا وتفهموا. كان عندهم اي question نجموا بعد الحلقة معناها يبعثوا لكم، يبعثوا لي كل، نحن on est là pour répondre. وكان عندكم اكثر معناها des questions bien précises ولا حاجه، العباد اللي يحب يسال حاجه، مرحبا بك. هذه كانت حلقتنا اليوم، ان شاء الله تكونوا استنفعتوا من حلقتنا. استناونا في جديدنا، ما تنسوش باش تعملوا abonner على الانستغرام، تيك توك، فيسبوك ويوتيوب، ومرحبا بكم.